كذبت علي، رحت كمشت ناصر. قولي لي انك مشتاقتي لي مثل ما انا مشتاق لك. قولي. عن جد انت مرة مجنونة ورح تجننيني معك. بس هيدي المجنونة مشتاقت لك. يلا دورك، اعتذر بس هيك حفاظا على ماء الوجه. ماشي. أنا الموقع عدنان النقيب زياد حرب، أعتذر منك اعتذارا شديد اللهجة. مش الحال؟ والله عن جد أنت مرة ما بيمشي معك المنيح، ما بيمشي معك إلا العنف. وقف، اوعى اوعى تحكي معي بهالطريقة، ما بحب حسك من هول الرجال العنيفين والبشعين. شو جنيتي أنت؟ أنا بحبك ومغروم فيكي، بس أنا بدي إياكي توقفي حدي هالفترة لأنه عم بقطع بظروف كتير صعبة، وعديني إنك توقفي حدي. حدك أنا، حدك. يلا على الغدا. ما شفت شيء، ما شفت شيء أبداً. بدي ولا الحب. ساعدني عليها. بدك ناكل؟ ما بدك تخبرني شو صاير معك؟